عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم شتيت سباغيتي بال fruits de mer. كيف ما تشوفوا عندنا هوني mouches، لقيتهمش بالفرنسي حسيل، les moules، voilà les moules. عندنا crevettes، calamar شريتو، نظفتو وقصيتو، وعندنا هوني الجمباز صغير، و bien sûr بصل اخضر وثوم، طماطم انا حكيتها، والسباغيتي نستعمل ديما تعجبني كابيليني هذه جويده. كيف ما تشوفوا هوني قلايه نصب فيها زيت زيتونه ونحطو مع البصل والثوم في قلايه. حطيت الجمباز والكالامار قلايه، ومن بعد شوية اخرى نزيد عليهم الكروفيت، الزعتر والكليل يكونوا fraîches، باش نحط منهم شوية شوية. انا تعجبني الماكلة surtout بالكليل والزعتر، ياسر بنينه، surtout يكونوا يعني خضر fraîches خي ديما. اظن حاجة تكون شايحه في الشمس. الناس اللي يعيشوا في المانيا انا ديما نشريهم من غيار، déjà مكتوب عليه تيميان و rosmarin، وتلقاو déjà في الكاوفلاند، في الغيف، في اديكا، ليدل ما فماش، الدي كيف كيف ما تلقاوش، بيني اور كيف كيف، نيتو ما نعرفش الحق نتاع ربي. اما هوني قلت لكم انا ديما نشري ديما من غير، خاطر حدايا غيار ديما نقضي منه، معناها ديما نشري حاجات هذوما منه. الشيلي هذايا شوف فيه حار بصفة غريبة، اما puisque صغار البنات ما ياكلوش الحار، باش نحط juste شوية من هذيك كيما فلفل شايح، معناها مهروش، ما هوش حار برشا، نشريه من عند الاتراك، ما هوش حار برشا، ومعناها ويعطي شوية هكايا كيما نقولوا احنا، يعطي شوية بنه. Bien sûr مش كيما فلفل شايح نتاعنا، و bien sûr مش كيما شيلي، هاكا juste تبنين وكا يعني تبدا شوية هكايا موزوزه مش حار. توا كملت الخضرة الاخرى، و bien sûr عندي نحط الملح في الاول، وتوا نحط الملح. Bien sûr في الاكل ديما في الاخر. ما شاء الله الريحة مش normal، الريحة ما شاء الله. توا نصبو الطماطم ونحركو عملت كعبات طماطم cerises قصيتهم زادا. انا تعجبني سباغيتي fruits de mer بالطماطم الكعب، ما نحبهاش كيما تلايب، ما يطيبوهاش بالطماطم الحكة، يطيبوها بالطماطم الكعب. Bon ناقصه bien sûr، ناقصه ما يطيبوا بال vin تاع الماكلة. انا الحق ربي ما نطيبش بيه، OK نعرف صحيح alcool ويتبخر من بعد، اما ما نعرفش، ما جربتش، ويمكن نجرب نهار ونقول لكم كيفاش. بس انا كملت حطيت فيها ليمون ونخليهم يطيب، ونزيد عليهم شوية زيت زيتونه. وتوا كيف ما تشوفوا déjà حضرت الصوص نتاعنا، ريحه ما شاء الله ما شاء الله بنينه، déjà ذقتها الصوص تطبخ بالبنه. مقرونتنا حضرت.